كما شفنا دخلنا bien في المقابلة، وين زدنا سجلنا الهدف، وين كنا زدنا سهلنا على روحنا المأموريه. Je pense كونسيرفينا beaucoup plus ال ballon، شدينا بزاف البالون. الله غالب، هذا هو ال football. زاد جاتنا occasion تاع ديال deuxième but، penalty وين ضاعت. الله غالب، مكتوب تاع ربي. mais كنا جاونا des occasions، كنا قادرين نقتلوا الماتش، mais هذا هو ال football. في ال niveau les matchs هادو يتلعبوا sur des petits détails. واش راح نقول لك، احنا c'est vrai تغيدك الخسارة كيما هكا، تخسر تلعب وتخسر مقابله تكون شوية صعيبه. mais واش راح نقول لك، احنا من الاول كيما نقولوا جايين لهنا على اساس نديروها préparation، ماهيش من l'objectif تاع الفريق. ما يخفالكش باللي عندنا même pas 15 jours ولا 10 jours من اللي خلصنا البطوله، donc les joueurs كامل راهم تعبانين، وزيد ماناش موالفين نلعبوا في الطقس كيما هذا. mais الحمد لله، انا راني satisfait في les joueurs اللي واش داروا، قدموا اللي عليهم، وهذه راح تولي تكون عندنا ان شاء الله خبره في المقابلات الجايين ان شاء الله. نشكر كامل اللاعبين ونشكر الطاقم على المردود اللي قدموه اليوم. انا من الاول قلت لهم شرف كبير انك تكون في البطولة هذه، تحب ولا تكره كاين لاعبين كبار. هذه حاجة اللي تموتيفينا beaucoup plus باش نزيدوا نتقدموا الادوار الاولى المقابلات، باش نتقدموا ان شاء الله. علاش لا نطيحوا مع لاعبين نجوم كبار؟ هذه من كما نقولوا من l'objectif تاع اي لاعب يتمنى يشوف لاعبين كيما هادو. حنا راح نلعبوا مقابلات ان شاء الله اللي جايين، مازال la chance، مازال deux matchs، ان شاء الله نديروا كامل اللي علينا ان شاء الله باش نروحوا الى حد الاقصى ان شاء الله. ان شاء الله.